بصراحة مرات بسأل حالي إنه أنا مين؟ هذا سؤال غريب، واحد بيسأل حاله إنه شو عم بعمل؟ ما بدنا شيء من حدا، بدنا وجوه الناس كلياتنا، فنحن هالقد مبسوطين، هالقد مبسوطين. 25/1/2014 بعدني متذكر هذا اليوم. باسمي وباسم فريق المسرح ومدينة صور بنقول لكم أهلا وسهلا، وهيدا المسرح إن شاء الله بيكون للجميع. طرحنا اقتراح ثالث، نحط صندوق برا ونقول هيدا صندوق دعم المسرح. قمت حطيت 4000 من جيبي، قلت هلا الجماهير بتتشجع. فللحقيقة بعد شوي لقيت انه سرقوا لنا الصندوق. وين فينا نصنع الفرح للناس؟ وين بنقدر نكون رح نكون، وين بتقدر انت تضوي هالشمعة رح تقدر تضويها.